السلام عليكم متتبعاتي الكريمات، ومرحبا بكم في هذا الفيديو. نتمنى ان شاء الله يلقاكم في تمام الصحة والعافية. بغيت نشارك معكم البنات واحد البسيطله اللي demandيت عليها، نتمنى ان شاء الله تنال الاستحسان ديالكم. علاش لا البنات، مرة مرة ناخذ من برا شي حويجه كتعجبنا مع الطياب ديال الدار و stress والعيال بنات كنعياو. هاد الشيء البنات اللي demandيت كيف كتشوفوا، هذا البنات واحد الساندويتش اللي صغيور صغيور بالحوت وهذا و la sauce. المهم البنات والخوص وكاشير، المهم صغيوره البنات، راه الحجم ديالها صغير. المهم هذيك البسيطله الصغيوره وواحد القطعة البنات ما عرفتش صراحة فيها حتى هي الفرماج، ما عرفتش شنو فيها بالضبط، ما عرفتش الاسم ديالها. كيف كتشوفوها هو دايرين بالخبز ديال تورتيلا. المهم كاين فيه تمايا، كاين فيه كاشير وكاين فيه الحوت وكاين فيه الفرماج. ها هي البنات دايرين بالخبز، صراحة لذيذ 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 بزاف. وشوفوا التزيين ديالو البنات بهاد العويدات صغيورين وبالمطيشه، ديك المطيشه الصغيره. المهم البنات هاد العويدات كنت واخداهم نيت انا، كانوا عندي على هاد الشكل زوين صراحة في التزيين. كيديروا 10 ريال الوحده. المهم نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم من الاستحسان ديالكم. بطبيعة الحال الا عجبكم محتوى القناة ما تنسوش ديروا لايك، اشتركوا معايا في القناه، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم وتعجبكم مشاركتي البسيطه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.